بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته ليوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا. ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا. سنة الله التي خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. يخبر سبحانه وتعالى أنه قد رضي عن المؤمنين الذين بايعوا نبيه صلى الله عليه وسلم تحت الشجرة في الحديبية، وقد سبق أن هؤلاء قد كانوا 400 وألف من المسلمين، وأنهم خرجوا عندما ندبهم النبي صلى الله عليه وسلم في السنة 6 من هجرته إلى المدينة، وكان هذا في ذي القعدة، أن يخرجوا إلى مكة معتمرين، وندب الناس للخروج وخشي أن يلقى كيدا من الكفار فأن يمنعوه، فخرج كذلك وهو مستعد إلى أن يقاتل فيما لو رده وصده الكفار عن البيت الحرام. خرج المسلمون، وكان من هذا الشأن ما ذكره أصحاب السير ودواوين الإسلام في البخاري ومسلم أن النبي صلوات الله وسلامه عليه لما ذهب ووصل إلى مر الظهران على بعد مرحلة من مكة، أرسل طبعا عين له من خزاعة وهو بديل بن ورقاء الخزاعي، وأنه جاء النبي صلى الله عليه وسلم وقال له إن قريش قال له تركت بني كعب بن وائل وبني عامر، بين كعب بن لؤي وعامر بن لؤي قد اجتمعوا جميعا على أن يقاتلوك، وألا يسمح لك بأن تدخل مكة عليهم. وقال خلاص، أتوا بالعوذ المطافيل، والمطافيل من الإبل التي لها أطفال، الناقة التي لها ما زال ابنها يرضع منها طفل عندها، فأتوا به، وهذا كناية عن أنهم جندوا كل عزيز عندهم لحرب النبي صلى الله عليه وسلم، وقال أقسموا ألا تدخل عليهم مكة. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال له ألا أرسلك لهم برسالة؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم أعرض عليهم خطة أني يدعوني أنا والعرب، إن أظفر فهذا لهم، فإن شاءوا بعد ذلك أن يدخلوا في هذا الدين دخلوا، وإن تكن الأخرى يكون قد كفوا. وقال ما لقريش وأنها تحارب الله تبارك وتعالى ورسوله، والله لا أقاتلن حتى لا أقاتلن الناس حتى يظهر الله تبارك وتعالى هذا الدين أو تنفرد مني هذه السالفة. فقال أذهب، وذهب إلى قريش وقال لهم ألا أعرض لكم أمرا؟ فسفهاؤهم قاموا في وجهه وقالوا ما نبي نسمع منك شيء، لا نريد أن نسمع شيئا من هذا الرجل. وأما عقلاء قريش فإنهم قالوا قل آت ما عندك،
فقال والله يعرض النبي عليكم هذا، لما لا تخلوه؟ خلوا بينه وبين العرب، إن انتصر عليهم فهذا نصره نصركم، ويكون لكم بعد ذلك الخيار في أن تدخلوا في هذا الدين وتدخلوا وأنتم موفرين، وإن تكن الأخرى فقد كفيتموه. وقال يخبركم بأنه سيقاتل عن هذا الدين حتى تنفرد هذه السالفة، يعني أنه ماض في هذا الأمر الذي يعني حمله الله تبارك وتعالى ولو قتل في هذا الشأن. فعند ذلك قام عروة بن مسعود الثقفي وقال لقريش يعني ألستم بالوالد وألست بالوالد، يعني أنا من أولادكم وأنتم لا تعرفوني، تركت ثقيف وجئت إليكم واخترت البقاء عندكم. وكان رجلا من أهل السفارة ووفد الملوك، فأتى النبي صلوات الله وسلامه عليه ليستطلع الأمر، وقال له يعني إنه لم يأتي أحد قومه بمثل ما جئت به، فرقت جماعتهم وسفهت أحلامهم وقال للنبي صلى الله عليه وسلم يعني لما يعني لا تتركوا يعني هذا الأمر، وقال له أنا ما لا أرى حولك إلا أيضا أوباش الناس، إن جد الجد تفرقوا عنك. فقال له أبو بكر نحن ننفض عنه، امصص بذر اللات. قال للنبي صلى الله عليه وسلم من هذا؟ فقال له هذا يعني أبو بكر. فقال له أما لولا أن لك يدا علي لا أجبتك. ثم وهو يخاطب النبي ويحاول أن يثني النبي صلى الله عليه وسلم عن دخول مكة، قام كان على رأس النبي صلوات الله وسلامه عليه المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه، فكان كلما قدم عروة بن مسعود يده إلى لحية النبي ضربه يعني بقائم السيف، نعل السيف، وقال له ابعد يدك عن لحية رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال النبي من هذا؟ فقال له هذا المغيرة بن شعبة. المغيرة بن شعبة ثقفي. فقال له أي غدر، ما زلت يعني أسعى في غدرتك. وكان المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه كان قد صحب أناسا في الجاهلية، ثم إنه غافلهم فقتلهم وأخذ يعني أموالهم. ولما جاء إلى النبي يعني المغيرة فقال له أما يعني إسلامك فأقبل، وأما يعني ما أخذته فأنا يعني في حل منه بعيد منه، يعني لا أقبل هذا المال الذي أخذته بهذه الطريقة بطريقة الغدر، لكن إسلامك أقبل إسلامك. الشاهد بعد ذلك أن عروة بن مسعود بعد أن فوض النبي وكلمه وعرف من حول النبي صلى الله عليه وسلم رجع إلى يعني قريش، فقال لهم يعني يا معشر قريش ألا تقبلون مني؟ خلوا بين هذا الرجل وبين العرب، لما لا تقف في وجهه؟ قال لهم أنا أتيت الملوك، أتيت كسرى، أتيت قيصر، أتيت النجاشي. قال والله ما رأيت أصحاب ملك يعظمونه كما يعني رأيت أن أصحاب محمد يعظمونه. قال والله لا تبدر منه نخامة إلا وقعت في يد أحدهم فدلك بها وجهه وجلده، ولا يتوضأ وضوءا إلا تقاتلوا عليه، ولا يأمرهم أمر إلا سارعوا إلى تنفيذه. قال ما رأيت ناس تعظم يعني صاحبها كما يعظم أصحاب محمدا. وقال والله لو أنكم يعني قاتلتموه فإن من حوله لن يسلموه أبدا. قال لن يتفرقوا عنه ولن يسلموه. ثم قام بعد ذلك أناس منهم وتقاطروا ليأتوا النبي صلى الله عليه وسلم. جاءه رجل من كنانة، قال رجل من كنانة دعوني أنا أذهب إليه، فذهب. فقال النبي إن هذا الرجل ممن يعظم يعني البيت، فصدروا له البدن. فصدروا له البدن وهي مشعرة، وإشعار البدن هي أن تضرب يعني في سنامها بسهم أو نحوه فينزل الدم فتلبد عليه، وهذه علامة على أنها للبيت. وكان هذا طبعا تعظيم البدن عند العرب المعظمين البيت شيء عظيم جدا، لا يمسها لا يركبها، وهو في الجاهلية ما ديت، لأن هذا شيء لله. فلما رأى البدن من بعيد ورأى أن يعني ديت رجع، ولم يأتي النبي صلوات الله وسلامه عليه، وقال لقريش ما أرى أن يصد هذا عن البيت، لا يحل أن يصد يعني محمد عن البيت وقد جاء وقد يعني ساق الهدي أمامه. قالوا اجلس.
اجلس أنت أعرابي لا علم لك. ثم بعد ذلك قام سهيل بن عمرو قال أنا آتي. فجاء سهيل بن عمرو وهو الذي أخذ يفاوض النبي صلوات الله وسلامه عليه في شأن الصلح. قال له إني عارض عليك يعني صلح، فإن قبلته ديدي. ثم قال له أول شيء نضع الحرب 10 سنوات. قبل النبي صلى الله عليه وسلم قال من أتاك منا رددته، ومن أتانا منك لا نرده. وقبل النبي صلى الله عليه وسلم، وقبل هذا من باب أن النبي قال والله لا يعني يأمرون بشأن يعظمون به يعني حرمة هذا البيت إلا أجبتهم له. وكان هذا بعد أن بركت ناقة النبي صلى الله عليه وسلم عندما أتى الحديبية، بركت ناقة النبي فقال لا حل حل لم تقم، فقالوا خلأت القصواء، فقال النبي ما خلأت القصواء ولا هو لها بخلق، ولكن حبسها حابس الفيل عن مكة. لا تدعوني قريش إلى شيء تعظم به هذا البيت إلا أجبتهم له. فكان هذا يعني الشرط، وكان هذا شرط قاسي على المسلمين قبله النبي صلى الله عليه وسلم. كذلك يعني قال له ما تدخلوا هذه السنة، يعني لا نخلي لكم مكة لتدخلوها الآن. قال لا يتسامع الناس أنك يعني أن العرب، قال لا تتسامع العرب أن محمد دخل مكة عنوة عن أهلها، ولكن ندعوك تأتي من العام القادم في مثل هذا الشهر من العام القادم تأتي، ونترك لك مكة 3 أيام فقط. تدخلون 3 أيام تؤدوا عمرتكم، وليس معكم إلا السيوف في قروبها، ما معكم سلاح آخر غير السيوف كالنبل، والنبل لأنه يقاتل به عن بعد، والرماح كذلك، فإن الرمح يعني صاحب الرمح يغلب صاحب السيف في أول الأمر لأن الرمح أطول، بس السيوف التي يسمح لهم فقط بيد، ولا يأتي معك إلا هؤلاء فقط. 1000 يعني الجيش اللي مع النبي صلى الله عليه وسلم لا يأتي بجيش آخر غير هذا. فاشترطوا هذه الشروط قبلها النبي صلى الله عليه وسلم، وهو يكتب النبي يعني هذه الشروط. طبعا عند الكتابة كذلك اشترط سهيل بن عمرو على النبي شروط شديدة، كقول لما أمر النبي علي أن يكتب قال اكتب بسم الله الرحمن الرحيم، فقالوا لا نعرف الرحمن ولا الرحيم، ولكن اكتب كما كنت تكتب باسمك اللهم، فقال النبي اكتب باسمك اللهم، وكتب هذا ما عهد عليه محمد رسول الله. قال لو نعلم أنك رسول الله ما حربناك، ولكن اكتب اسمك واسم أبيك في العهد. فقال النبي لعلي امحو يعني محمد رسول الله، اكتب محمد بن عبد الله. فقال والله لا أمحوك من الكتاب. قال له ما أستطيع أن أمحو يعني. فقال النبي أرني، فأراه هو محاه النبي صلى الله عليه وسلم، وكتب الكتاب على هذا النحو. وقبل أن يعني وقع الكتاب إذا بابن سهيل بن عمرو وهو أبو جندل يأتي وهو يرسف في أغلاله ويستجير بالمسلمين. فر من أسفل مكة إلى يعني المكان الذي فيه المسلمون، فعندما رأى سهيل بن عمرو أن ابنه جاء فقال للنبي صلى الله عليه وسلم لقد اتفقت معك قبل أن يأتي هذا. فقال النبي صدقت. فقال له يعني أرجعه. فقال له النبي يعني دعه لي. قال لا. قال ستفعل. قال لا أفعل. فأصر على أنه، وقال له إن لم ترجعه فلا عهد بيني وبينك. فالنبي صلى الله عليه وسلم أمر بأن يرجع، فصرخ يعني قال يا معشر المسلمين لتتركوني للكفار يعني يفتنوني عن ديني ويعذبوني. فهذا اشتد الأمر والكرب على المسلمين جدا. وقال النبي يا أبا جندل اصبر واحتسب فإن الله جاعل لك فرجا ومخرجا. كان هذا أمر من الأمور الشديدة استكان المسلمون لأمر الله تبارك وتعالى. وكانت قبل هذا طبعا قبل يعني هذا الأمر البيعة كانت قبل يعني توقيع هذا العهد، وهو عندما علم النبي عندما أرسل لهم النبي أول ما نزل الحديبية ورأى هذا الأمر أرسل عثمان بن عفان إلى قريش ويقول لهم إننا لم نأتي لقتال وإنما أتينا معظمين لهذا البيت. ثم إنهم بعد ذلك حبسوا عثمان عندهم ولم يرسلوه للنبي صلى الله عليه وسلم عليه، وأشيع بأن عثمان قتل. فقال النبي بايعوني. قال لا نذهب حتى نناجز القوم. فقال لهم بايعوني، فبايعه المسلمون، بايعه كل الذين كانوا مع المسلمين إلا يعني ما جاء في رواية جابر أنه الجد بن قيس فقط هو الذي كان من بني سلمة هو الذي لم يبايع النبي واختبأ
بين يعني رجلي ناقته. وبايع النبي المسلمين على ألا يفروا. قال سلمة بن الأكوع: بايعنا النبي صلى الله عليه وسلم على الموت وألا نفر. وسلمة من الذين بايعوا النبي 3 مرات، بايع النبي في أول ما بايع سلمة بن الأكوع رضي الله تعالى عنه. وفي وسط البيعة ناداه النبي وقال: يا سلمة بايع. قالوا: بايعت يا رسول الله. قال: بايع، فبايع. وفي آخر الناس كذلك بايع، فقال له: بايعت يا رسول الله. بايعتك مرتين، بايعتك في أول الناس وفي وسط الناس. قال له: بايع، فبايع. فهذا من الذين بايعوا النبي 3 مرات. والبيعة صفقة، أن يثبت المسلمون في هذه الغزوة وألا يفروا. الله تبارك وتعالى يخبر بأن الله تبارك وتعالى هنا قد رضي. قال: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. وتحت الشجرة علامة، وليس يعني سر في هذه الشجرة ونحو ذلك، وإلا فإن هذه شجرة سمرة من السمر الموجودة، ولم تخلد ولم يكن لها شأن، حتى إن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه يقول: ذهبت من السنة الثانية يعني حتى أعرف موضع الشجرة هذه، وكان حريصا على تتبع آثار النبي صلوات الله وسلامه عليه. يقول: فلما اهتدي إليه، يقول ما اهتديت إلى يعني وين هذه الشجرة، أي شجرة بعينها من هذا السمر الذي ينتشر في هذا المكان التي بايع عندها النبي صلى الله عليه وسلم. علما أن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه كان من أكثر الصحابة اتباعا لآثار النبي صلوات الله وسلامه عليه، بل إنه كان من شدته أنه لا يترك مكان يبيت فيه النبي يبيت فيه في سفره، مكان يذهب النبي لقضاء حاجته فيه يذهب هو ليقضي حاجته فيه. بل كان وهو مسافر مع النبي يحاول أن يعني أقدام ناقته تقع في مكان أقدام ناقة النبي صلوات الله وسلامه عليه، ولكنه يقول: ذهبت من العام الثاني بعد الحديبية لأهتدي إلى مكان الشجرة فلم أهتدي إليه. ثم إن الناس يبدو أنهم يعني في شجرة من الأشجار عظموها في خلافة عمر بن الخطاب، أمر بقطع هذه الشجرة، شجرة من الأشجار، يبدو أنه توهم الناس بعد ذلك أن هذه الشجرة فقطعها. وعلى كل حال هنا ذكر الله تبارك وتعالى للشجرة تحت الشجرة، ليس لم تنزل بركة الله تبارك وتعالى ونعماؤه ورضوانه على المؤمنين لخصوص هذه الشجرة، لا شأن لها، وإنما هذا يعني من الله تبارك وتعالى علامة على يعني كيف تمت هذه البيعة. إذ يبايعونك تحت الشجرة، وكانت شجرة سمرة كما ذكرنا، فعلم ما في قلوب أهل المؤمنين من الصدق، وأنهم بالفعل عند العهد الذي بايعوا يعني الله تبارك وتعالى عليه، فأنزل السكينة عليهم. السكينة لأن إنسان سيعطي نفسه لله، هذه المعركة معركة الموت، سيموت فيها، سيقاتل حتى الموت فيها، ولكنهم كانت قلوبهم في هذا وقت هذا الفزع والخوف ساكنة بهذا الإيمان. هذا من إنزال الله تبارك وتعالى السكينة في القلوب عليهم، وآثابهم فتحا قريبا. هذا الفتح الذي تحقق بهذا العهد، يعني البيعة إنما وقعت قبل أن يوقع النبي هذا العهد، وهذا العهد الذي وقع عهد الحديبية كان هو الفتح المبين. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ومغانم كثيرة يأخذونها. وعد الله تبارك وتعالى هؤلاء بمغانم كثيرة يأخذونها، وكان الله عزيزا حكيما. هذه المغانم بدأت يعني غنيمة خيبر، والتي جعلها الله تبارك وتعالى خاصة لأهل هذه الغزوة 1400. ومغانم كثيرة يأخذونها، وهذا يعني في كل ما يغنم مسلمون إلى آخر الدنيا. وكان الله عزيزا حكيما، عزيزا غالبا لا يغلبه أحد سبحانه وتعالى، حكيما يضع الأمور في نصابه. انظر كيف يعني رتب الله تبارك وتعالى ودبر هذا الأمر للمؤمنين ليكون الأمر على هذا النحو، وهذا من حكمة الله تبارك وتعالى. وكان الله عزيزا حكيما. ثم قال جل وعلا: وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها، تكرير لهذا الأمر. ووعد الله تبارك وتعالى للمؤمنين، هذا وعد لكل مؤمنين بعد ذلك. وعدكم الله يعني أيها المؤمنون مغانم كثيرة تأخذونها، والمغانم هي ما يؤخذ من الكفار غنيمة منهم، وقد غنم الله تبارك وتعالى يعني من الكفار أرضهم وديارهم وأموالهم وأولادهم ونسائهم. جعل الله تبارك وتعالى كل هذا في باب الغنائم للمسلمين، وفيه تفصيل
فيما يأخذونه وما يهبونه وما يدعونه، في تخصيب فيه وفي تقسيمه. ومغانم كثيرة، وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها إلى مستقبل الزمان إلى آخر الدنيا، فعجل لكم هذه، فعجل الله تبارك وتعالى لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم. هذه التي عجلها الله تبارك وتعالى هي فتح خيبر، وعجلها الله تبارك وتعالى لهؤلاء، يعني غنيمة معجلة لهم، لهؤلاء اللي هم 1400. وذكرنا بأن النبي صلى الله عليه وسلم ندب هؤلاء الصحابة الذين خرجوا معه في الحديبية في صفر من السنة السابعة إلى أن يخرجوا إلى خيبر، وأخبر أنه يعني ستكون لهم غنيمة من الله تبارك وتعالى. فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم. الكف المنع، أيدي الناس عنكم، الناس الذين يريدون يعني حرب يعني المسلمين كف الله تبارك وتعالى أيديهم. ومن هؤلاء الذين كف الله تبارك وتعالى أيديهم عنهم أيدي الكفار، فإن الكفار لم يستطيعوا أن يعني كفار مكة في هذه الغزوة أن يقاتلوا المسلمين، كف الله تبارك وتعالى يديهم وقبلوا الصلح الذي عرضه النبي صلوات الله والسلام عليه. وكذلك هناك مجموعة أرادت أن تأخذ غرة من المسلمين. خالد بن الوليد خرج في طليعة في 50 فارس، فدعا النبي صلى الله عليه وسلم عليهم وأحاط بهم المسلمون ويعني أخذوهم، ثم أمر النبي بتخليتهم. كذلك 30 بعد كتابة العهد والمسلمون موجودون وقد أمنوا، إذا ب30 من الكفار يبدو أنهم لم يعرفوا هذا العهد وأتوا إلى المسلمين غزاة، فكذلك أحاط بهم المسلمون وأخذوهم، مسكوهم مسك اليد دون قتال، وكف الله تبارك وتعالى أيديهم عن المسلمين. وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين، تكون هذه آية للمؤمنين، آية علامة على صدق وعد الله تبارك وتعالى للمؤمنين، وهي هذه الغنيمة التي وعدهم الله تبارك وتعالى بها، وأنها ستكون خيبر، وقد وقع الأمر كما أخبر الله تبارك وتعالى به. ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما، وهذه كمان هذا فضله سبحانه، ويهديكم صراطا مستقيما إلى الجنة، طريق الله تبارك وتعالى. انظر هذه البركات والمنح الربانية والعطايا الإلهية لهؤلاء الذين استجابوا لأمر الله تبارك وتعالى لما كانوا صادقين مع الله وعاهدوا الله تبارك وتعالى على الموت وصدقوا في هذا. فانظر كيف كافأهم الله تبارك وتعالى هذه المكافآت العظيمة. أولا بدأها الله بالرضا، قال لقد رضي الله عن المؤمنين، فهذا رضاه إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم. فهذا أول شيء، أنه أنزل السكينة عليهم، ثبتهم في مقام الخوف ومقام هذا الصفقة الشديدة عليهم، لكنها كان الله ثبت قلوبهم. ثم وأثابهم فتحا قريبا، فتح خيبر، ومغانم كثيرة يأخذونها بعد ذلك، وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم. انظر هذا كذلك، ولتكون آية للمؤمنين، ثم مع هذا ويهديكم صراطا مستقيما. هداية توفيق، هداية توفيق وإرشاد، هداية توفيق من الله تبارك وتعالى، وتمسيك أن يمسكهم الله تبارك وتعالى بالطريق ويثبتهم عليه بعد هداية يعني الإرشاد والبيان. ويهديكم صراطا مستقيما. ثم قال جل وعلا وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا. فتوح أخرى من الفتوح التي وعدهم الله تبارك وتعالى لم يقدروا عليها في هذا الوقت، لكن الله تبارك وتعالى يخبر بأنه قد أحاط بها وكان الله على كل شيء قديرا. وقد ملكهم الله تبارك وتعالى كنوز كسرى وكنوز قيصر مما لن يلحقه بعض هؤلاء، لكن الله تبارك وتعالى كل هذا قد أحاط الله جل وعلا به، والله منجز وعده لرسوله صلوات الله وسلامه عليه، كما قال النبي صلوات الله وسلامه عليه أوتيت خزائن مفاتح الأرض.
خزائن مفاتيح الأرض أوتيها النبي صلوات الله وسلامه عليه. وقال صلى الله عليه وسلم يعني إنه لن، قال والله لا يتمن الله تبارك وتعالى هذا الأمر، ولن يترك الله بيت حجر ولا مدر إلا أدخله الله الإسلام بعز عزيز يعز الله تبارك وتعالى به الإسلام وأهله، وبذل ذليل يذل الله تبارك وتعالى به الشرك وأهله. خزائن السماوات والأرض بيد الله تبارك وتعالى، وقد أعطي النبي يعني مفاتيح الأرض كلها صلوات الله وسلامه عليه. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا في يعني مستقبل الأيام وإلى قيام الساعة. تبقى هذه الأمة هي الأمة العزيزة التي أعطيت هذا العطاء الإلهي الرباني، وأخرى لم تقدروا عليها، أي في الوقت قد أحاط الله بها، وكان الله على كل شيء قدير. ثم قال جل وعلا: ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار. يعني لو حصل قتال كما كان الكفار يتحرقون إليه ويشتاقون إليه وأن يقاتلوكم، ولو قاتلكم الذين كفروا في هذه الغزوة لولوا الأدبار، لم يثبتوا في أماكنهم. وولوا يعني أعطوكم أدبارهم وهربوا. ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا، ولي يواليهم من دون الله تبارك وتعالى أو نصير ينصرهم من دون الله عز وجل. لن يجدوا لهم نصير من دون الله ولا ولي يواليهم من دون الله تبارك وتعالى، لأن من يتخلى الله عز وجل عنه ومن يهزم من ينصره؟ من الذي يستطيع أن ينصره ومن يكون وليا له؟ فالله تبارك وتعالى هو ولي الذين آمنوا، والكافرين لا مولى لهم، الكافر لا مولى له. فأخبر تبارك وتعالى بأن هؤلاء الكفار الذين كانوا يرون في أنفسهم الحمية والقوة والشجاعة وأنهم أقوى من هؤلاء المؤمنين وأنهم يحاربونهم، يخبر سبحانه وتعالى بأنهم لو حاربوهم في هذا المقام وفي هذه الغزوة، غزوة الحديبية، لولوا الأدبار. ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا. سنة الله التي قد خلت من قبل، سنة الله هذه طريقته، هذه عادة الله تبارك وتعالى في عباده المؤمنين، هذه سنة، يعني أنه أمر دائم متصل لا يتخلف ولا يتجدد. هذه طريقة الله تبارك وتعالى وعادته سبحانه وتعالى في أهل طاعته وأهل معصيته. سنة الله التي قد خلت من قبل أنه لا بد أن يجعل الغلبة يعني في النهاية لأهل الإيمان، وأن الكفر لا ينتصر يعني نصر نهائي على أهل الإيمان، لا، بل إن الله تبارك وتعالى في كل الذين خلوا من قبل الله تبارك وتعالى قد جعل الغلبة لهم، كما قال جل وعلا: ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. انظر الأرض من يرثها بعد هلاك الظالمين؟ العباد الصالحين. فقوم نوح لما استكبروا في الأرض وأرسل الله تبارك وتعالى لهم رسولهم ودعاهم إلى الله تبارك وتعالى واستكبروا، وكانت المعركة الفاصلة بين الله سبحانه وتعالى وبينهم، ماذا انتهت؟ انتهت بإغراقهم، وجعل الله تبارك وتعالى الصالحين هم الذين يرثوا الأرض، فلم يرث الأرض بعد ذلك إلا الذرية الطيبة، نوح والذين آمنوا معه، هذول هم اللي كانوا الباقين، وهم الذين ورثوا الأرض بعد إهلاك هؤلاء الظالمين. وكذلك عاد، وكذلك ثمود. كل هذه أبقى الله تبارك وتعالى أهل الإيمان ودمر سبحانه وتعالى أهل الكفران. فهذه سنة الله الجارية، سنة الله تبارك وتعالى الجارية في عباده، أن الأرض يرثها عباد الله الصالحين. فسنته أن يديل الكفار للمسلمين ويجعل الدولة في نهاية الأمر لهم. سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. هذا في الماضي وكذلك في مستقبل الأمر، لن يكون هناك مبدل لسنة الله، بل طريقة الله تبارك وتعالى باقي على هذا النحو، وهي أن يجعل الله تبارك وتعالى النصر والتمكين ووراثة الأرض بعد ذلك لعباد الله تبارك وتعالى الصالح. هذه سنة الله تبارك وتعالى يعلمها لعباده المؤمنين، وأن هؤلاء الكفار لو قاتلوا النبي في الحديبية سيهزموا، كان الهزيمة لا بد أن تكون للكفار والنصر للمؤمنين، وأن هذه سنة الله. ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا، سنة الله التي قد خلت من قبل.
ولن تجد لسنة الله تبديلا. نقف هنا والحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على عبده ورسوله الأمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.